سلام البنات، اجي ندير واحد الكيكه اقتصادية وسهله. بيضة وحده البنات، عندي بيضة وحده، كاس ديال الحليب، كاس ديال السكر سنيده راني درتو في داك ال moule جبانه، سمحوا لي البنات، ومعلقة ال confiture عامرة بزاف البنات كيف ما كتشوفوا البنات، واحد القبيصه ديال الملحة وديك ال confiture ديال التفاح، يعني غادي تواتى مع هاد الكيكه ديالنا ديال التفاح، كتجي غزاله واقتصادية البنات. كنخلط جميع العناصر، وهنا كنضيف الكاس الاول وجوج خمارات حجم ديال 8 غرام البنات، وهذا الكاس الثاني كيف ما كتلاحظوا غادي نغربلوه طحين ضروري، وغادي نخلطوها مزيانه البنات، وغادي نستفوا التفاح ديالنا، وان شاء الله غندخلوا الكيكه الفران. الفران راه هو شاعل من قبل، والكيكه ديالنا ان شاء الله غادي توجد في دقائق قليله البنات. هنا الكيكه كتوجد وكتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رائعة، وكنتمنىكم تجربوها.